السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم أمنية يحيى، والنهاردة هنعمل الجزء التاني من الورشة اللي احنا بنعمل بيها ازاي نعمل شنطة خرز علشان تقضي بيها اي مناسبة، علشان تعرفي ازاي تعملي شنطة خرز تعملي بيها المشروع بتاعك اللي انت تشتغليه من البيت. يا رب يكون الجزء الاولاني تكونوا استفدتوا منه وعرفتوا ازاي ان احنا بنعمل الغرزة الرباعية. اهو احنا كنا عملنا الفيديو اللي فات، عشان هقول لكم بقى ايه احنا عملنا ايه الفيديو اللي فات. قبل ما اقول بقى عملنا ايه الفيديو اللي فات وهنعمل ايه النهارده، يا ريت ما ننساش اللايك والشير. اللي المشترك في القناة واللي لسه ما اشتركش في القناة على طول انزلي تحت واعملي سبسكرايب للقناة وفعلي زرار الجرس علشان يوصلك كل جديد مننا ويوصلك كل فيديوهاتنا، والقناة بتاعتنا تكبر بيكم. بصوا بقى، احنا كنا المرة اللي فاتت الجزء الاولاني في الفيديو انتوا هتلاقوه نزل قبل ده على طول. عملنا الغرزة الرباعية وعرفنا ان احنا نطلع بيها صف تاني ازاي، صف تاني وتالت ازاي، عملناها اهي مع بعض. تمام، وعرفنا بنقفلها ازاي وبنطلع ازاي. طيب احنا دلوقتي اهو خلاص اتعلمتي الغرزة الرباعية وجربتي كده في حتة صغيرة زي دي، زي ما انا مورياكي كده وخلاص، وعرفتي وايديك اتظبطت فيها ولقيتي ايديكي مظبوطة. امشي خطوه خطوه من اللي انا بقولها لك، وان شاء الله باذن الله هتلاقي الغرزه معاكي مظبوطه، ولا هتفك ولا هتبقى الشنطه مش متقفله كويس ولا اي حاجه خالص. طيب هنعمل ايه؟ هجيب كده الخرز بتاعي ده كده على جنب. احنا كل استخداماتنا في شنط الخرز هو خيط السناره. انا بستخدم خيط مقاس 5، عايز تستخدمي مقاس 7 تمام، مقاس 6 تمام، بس انا 5 حلو، 5 او 6 في شنط الخرز بيبقى جميل جدا. خلاص ليه؟ علشان لما بنيجي الخيط يخلص وبتزودي خيط بتعرفي ان انت تدخلي في الخرزايه، بتعرفي ان انت تدخلي ايه مرتين وتلاتة الخيط يدخل فيها، ما يكلكعش وما يقفش وتحسي ان الايه ان هو ما يخشش فيها كويس. تمام، دي نقطة مهمة جدا. فالنقطة دي مهمة قوي، فلازم ان احنا ايه نعمل حسابنا فيها. وطبعا انت بتجيبي الخيط على حسب الفتحة بتاعة الخرز. يعني مثلا لو فتحة الخرز اضيق من دي وانا عايزة اعمل بيها شنطة يا امنية، اعمل ايه؟ اجيب الاقل. لو لقيتي 3 ملي 4 ملي هاتي اقل من 5. ليه؟ بتجيبي الخيط على حسب سمك الخرزايه. بس انا بقولك ال5 ملي مع الخرز مقاس 8 بيبقى حلو جدا. لو انت هتشتغلي في خرز مقاس 10 هيبقى ال7 ملي حلو قوي، علشان هيبقى تقيل وهيمسك الخرز كويس وهيتقفلي بيه كويس. تمام. طيب احنا اهو احنا كنا المره اللي فاتت عملنا دي، ومعانا طبعا المقص. المقص ده مهم جدا في شغلنا. ما عندك بقى المقص ده، عندك اي مقص تاني، هو اهم حاجه المقص. وعندنا طبعا ديت الزراديه دي انا بستخدمها لما باجي اخلص الخيط واربطه علشان ادخل خيط جديد، بشد الخيط القديم قوي عشان اعرف ادخله جوه الخرزه. ووريتكم برضو ازاي بننهي وبنبتدي بخيط، وهنشوفها برضو هنا مع بعض. تمام، احنا اهو دي القطعه اللي احنا جربناها الجزء اللي فات. طيب الجزء بقى بتاع النهارده ان شاء الله انا قطعه اهو حته خيط سناره حوالي مترين. تمام. انا بشتغل بحجم كبير علشان ما اقعدش اعمل الشنطه بكتير، يعني ان انا اقعد ايه اوصل خيط كتير. تمام. طبعا انت في الاول زي ما قلنا النصيحه ان انت تشتغلي من متر لمتر ونص بتاع دوت خيط سناره في بدايه الشغل. طيب احنا اهو دلوقتي معانا هي القطعه دي، نوسع دولت كده عشان ايه نشوفها. احنا معانا القطعه دي اهي. طيب انا دلوقتي هتعملي من القطعه دي شنطه ازاي؟ انا عملت اول حاجه الصف الاولاني اهو عملته 17، طلعت كده عمود 17 خرزايه رباعيه، وبعد كده ابتديت بقى ايه اطلع الصفوف. طلعت ازاي؟ ده كده هيبقى عرض الشنطه، يعني عرض الشنطه بتاعتي اهي. تمام، ده العرض. طول الشنطه انا لقيت ان الطول ده هيبقى مناسب، اللي هو الطول ده، بس احنا بنعمل الشنطه كلها على بعضها. طيب العرض ده كام؟ قلنا 17 خرزه، بتعملي 16 وبتيجي في الاخرانيه علشان تطلعي وتطلعي الخيط فوق، بتعملي ال 17 زي ما احنا قلنا ان انت بتحطي 3 خرزات من الطرف وتقفليهم، فالخيط بيطلع لك لفوق عشان تعملي السطر اللي ايه اللي بعد كده. وشفناه موجود في الفيديو اللي فات، وهسيب لكم برده في علامه الاي فوق، في علامه الاي فوق هنا هسيب لكم ايه الطريقه ديت علشان تبقوا عارفين.
طيب ماشي. وبعدين بعد كده قعدت طلعت كام؟ طلعت 10 تستر. 10 تستر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 اهو. طلعت 10. انا لاقيه ان حجم الشنطه كده حلوه قوي، هتاخد موبايل وهتاخد حاجه تاني جنب الموبايل، عرض وطول وكله. طيب هعمل ايه بقى تاني؟ انا دلوقتي اهو في الصف ال11. طيب هتعملي ايه؟ انا اهو عملت دولت 10. هبقى انا عايزه وش الشنطه ده، الظهر او الوش مش فارق معايا، هبقى عايزه ده كده وش الشنطه وظهرها هيبقى نفس المسافه اللي هي كام؟ 10 تستر. يبقى كده انا عايزه اعمل 10 تستر كمان. طيب القاعده بقى بتاعت الشنطه، القاعده احنا دايما بنعملها من 4 ل5 سطر، ل5 عرض. يعني مثلا بصوا لو 1 2 3 4 5 هتبقى لحد هنا، فاللي هو مثلا ايه هروح تانية كده، شايفين؟ هتبقى ايه؟ هتبقى دي القاعده بتاعت الشنطه، هتبقى حجمها حلو قوي من جوه كمان. خلاص. فاحنا هنبقى هنعمل دلوقتي عملنا 10، يبقى هنعمل 15 زياده. تمام. يبقى كده يبقى 25 سطر عملنا وش الشنطه وظهر الشنطه والقاعده بتاعت الشنطه. طيب القفله بقى بتاعت الشنطه، لا القفله بتاعت الشنطه دي انا هعملها بطريقه جديده معاكم، وهنشوف احنا هنعملها ازاي. بس الاول هنخلص ال 25 سطر. طيب احنا دلوقتي اهو، انت عملتي اهو 17 عرض وطالعه طول اهو، طلعتي 10 ولسه انت عايزه تعملي ايه؟ 15 كمان، والخيط خلص معاكي وقفلتيه زي ما احنا قلنا بيتقفل ازاي. عايزين نحط الخيط التاني. قطعت الخيط اهو زي ما انتوا شايفين اهو، وبتاكد طبعا ان انا بعد ما قطعته انه مش مكلكع اهو، مفيش حته فيه مربوطه، فبمسكه كده. مسكت بقى طرف الخيطين كده اهو، بجيب طرف منهم. تمام. وهروح مدخلاه فين؟ احنا دايما بنشتغل على ايه؟ على الخرزه دي والخرزه دي علشان اكمل. هروح مدخلاه في الخرزه دي الاولانيه اهي، دي كده. تمام اهي، خلي بالنا طبعا اهو كده، دخلته كده اهو، طلع معايا اهو. وهروح مدخلاه فين؟ هو نفس الخيط اهو اللي ناحيه الشمال، هروح مدخلاه في الخيط الخرزايه التانية اللي هي ايه؟ في الجنب. طبعا احنا قلنا وعرفنا ان الخيط دايما اللي ناحية الشمال هو اللي بيطول في الشنطة، والخيط اللي ناحية اليمين هو اللي بيبقى ايه؟ فوق. انا هدخلت اهو، هبتدي انصص الخيط بتاعي اهو. شايفين انا مسكت الطرفين وايه وبنصص الخيط اهو. طب كده حاسه ان هو برضو ايه لسه مش متنصص قوي، هتأكد اهو كده اهو. تمام. وهمشي بيه، بصوا اهو زي ما انا بعمل بالظبط اهو كده. خلاص كده الخيط بتاعي اتنصص بالظبط. طيب هعمل ايه؟ انا خلاص اللي هي الشمال دي انا هسيبها اهو على جنب عشان ادخل بقى الخيط مظبوط اهو. هسيبها ايه؟ هفردها كده على جنب وانتي بتشتغلي. وادي الخيط اهو دوت اللي هو اللي فوق، اللي هو ناحيه ايديك اليمين، ناحيه بره اهو. اهو هعمل ايه؟ هنمسك خرزتين وهنروح مدخلينهم اهم كده، والخرزة التانية دي هي اللي ايه؟ اللي بنعمل فيها الحلقة. فهروح بالمرة كده مدخلاها وهروح شادة. بصوا انا بعمل بقى كده، بصوا اهو، شايفين سهل ازاي اهو. تمام اهو. خلاص اهو. وهروح مدخله بقى ايديا في الحلقة اهي عشان امسك الخيط اللي ناحية الشمال واروح شداه. طبعا انت عشان معاكي الخيط طويل فامسكي كده اقرب حتتين من الخيط واروح ايه شدة كده كويس، ونروح ايه مدخلين الايه قلنا اللي هي الغرزة اللي بنعملها فيها. وبعدين هنمسك اهو الخيط الشمال وهنروح ايه هندخله في الغرزة اللي بعدها اهي، في الغرزة اللي من تحت. نخلي بالنا كده اهو، دخلت اهي اهي. وهنعديها وهروح طبعا عشان ده بداية الخيط والخيط طويل معايا، اروح كده واروح سايباها على جنب اهي، رميتها هي على جنب اهي. شايفين؟ يا رب بس يكون ايه الخيط باين، رميته على جنب. بعديها همسك الخيط اليمين، هجيب اوله اهو، ودايما بتأكد ان هو مفيش حاجة ربطت في حاجة، وهروح مدخلة خرزتين، والخرزة التانية هروح ايه مدخلاها جوه كده. تمام. بس واروح ايه ماشيه، هي عامله الحلقه اهي وماشيه الخيط بتاعي اهو
بصوا سبت بقى طرف الخيط سبته على جنب برضو كده، ورحت مدخلت الصباعين اهو جوه الحلقه، ورحت شاده دي كده ورحت قافله. تمام. وايه، وتشدي بقى الخيطين كويس وتروحي مدخله ايه اهي، دخلتيها جوه الخرزه. بصوا انا عايزه اوريكم بقى احنا كده عملنا ايه. عملنا 2 بعد ال3 اللي انا كنت عاملاه. باين ان انتي موصله؟ لا، باين ان كله ميه واحده. اهم حاجه يا جماعه تشدي الخيط كويس جدا وانتي بتشتغلي، وتبقى ايديكي مظبوطه، وتدخلي الحلقه اللي احنا بنعملها تدخليها جوه الخرزه. الشغل هيبقى مشدود معاكي وهيبقى بالمنظر ده ومش هيبقى فاكك. تمام. انا وريتكم الفيديو اللي فات برضو لما الخرزه فكت مني، فكت وقلت لكم السبب ايه، وما رضيتش اشيلها في المونتاج علشان خاطر كل حاجه نشوفها مع بعض. هعمل دلوقتي خرزه ثالثه معاكم علشان اللي لسه برضو اول مره يشوف الفيديو وعايز يعمل الشنطه، وهكمل بعد كده لحد قبل الخرزه الاخرانيه دي عشان نشوف بنقفلها ازاي وبنطلع الدور اللي بعدها ازاي. فدلوقتي كده انا اهو همسك اهو الشمال، هدخلها في الخرزه اللي تحت. تمام اهو، نخلي بالنا اهو كده. تمام. واروح ايه اهو شداها ورميها اهي الناحيه التانيه خلاص. ومعايا اهو بقى اليمين اهو، هروح جايبه الخرزتين. احنا كل شغلنا يا جماعه بعد السطر الاولاني بتحطي خرزتين. ال3 خرزات بنحطهم امتى؟ في نهايه الشغل، في نهايه السطر، وهوريكوا ازاي اللي لسه بيتفرج علينا جديد. تمام. لو وصلتي معايا للحته دي ولسه ما حطيتيش لايك، يا ريت تنزلي تحطي لايك وتكتبي لي بقى كده تعليق ايه اللي انتي فهمتيه وايه اللي انتي عايزه تطبقيه، ولو في حاجه عايزاني اشرحها لك واعمل لك ليها فيديو. تمام. احنا هنا يا جماعه عاملين الفيديوهات دي علشان نتعلم نعمل ازاي شغلنا وشغل الخرز. اهو دينا عملنا الحلقه اهو. همسك ده كده ونروح ماسكه الاتنين ده كده، واروح مرجعه كده الخيط، واروح ايه قفلاها. شايفين الحلقه اللي اتعملت اهي اهو. بشد بقى كده واروح ايه مدخلاها جوه الخرزه كده. دخلت معايا اهي ومشدوده وكل حاجه وحلوه قوي. هكمل بقى انا السطر ده، وهاجي قبل الخرزه الاخيره اوريكم بقى بنقفل السطر ازاي عشان نطلع السطر اللي بعديه ازاي. بصوا بقى حبايبي دلوقتي احنا وصلت اهو، انا قفلت اهو السطر معاكم اهو. خلي بس ده كده عشان تشوفوا. قفلت السطر اهو ال11 اهو لحد الخرزه اللي قبل الاخيره. ادي انا عملت اهي اللي قبل الاخيره، وفاضل الخرزه ايه دي، فاضل الخرزه دي. طيب احنا بنقفل السطر ازاي بقى؟ بجيب الخيط اللي هو الشمال ده بدخله جوه اخر خرزه، بدخله جوه اخر خرزه تحت اهي. تمام. وبعدين اهو كده. بعد كده بقلب الشغل. انا الشغل اهو بتاعي كده، بقلب الشغل الناحيه دي، بجيب الشمال يمين واليمين شمال اهي، دي اللي كده اللي فوق. وهعمل ايه بقى؟ انا بدخل خرزتين، هروح جايبه اللي هي اللي تحت دي اللي انا دخلتها وقلبت الشغل، هجيب كده خرزتين وهدخلهم ايه في الطرف كده اهو، وهقفل عادي خالص زي ما انا بقفل. اهم حاجه النقطه دي يا جماعه ان انت تقلبي الشغل بتاعك عشان ما تتلخبطيش اهو. وبرده ده انا وضحته في الفيديو اللي فات اهو كده. وعملت الحلقه وجبت الخيط ده اهو، دخلتها كده وشديت وقفلت. بصوا اهو، شايفين اهي بقى معموله كلها، ولا بقى ايه، ولا مفيش واحده قد التانيه ولا اي حاجه خالص اهي، معموله كويس جدا. طيب هطلع السطر اللي بعد كده ازاي؟ هخلي اللي في الشمال دي خلاص بقى في الشمال زي ما هي، اللي في اليمين دي دلوقتي كده الخيط ماشي ما بين خرزه واحده بس، الخيطين ما بين خرزه واحده. يبقى احنا كده عشان نطلع بالغرزه اللي فوق احنا بنعمل غرزه ايه رباعيه، يبقى محتاجين 3 خرزات. ال3 خرزات هدخلهم في الخيط اللي بره، اللي ناحيه بره، اللي هو ناحيه ايديا اليمين. تمام. ادي 1 2 3.
التالتة طبعا احنا بندخلها وبنعمل جواها ايه الحلقة اللي هي التالتة اللي ناحية بره اهي. خلاص، وهمشي كده اهو بالمنظر ده. خلي الخيط بس ايه عشان ما يلخبطنيش، بحطه كده وبمسك اقرب خيط كده اهو، واهو الحلقة اهي. اروح مدخلة ايديا واروح ايه سحبة الخيط التاني فيها، واروح ايه قافلة السطر ده كده نفس القفلة وادخلها جوه وخلاص. اهو ادينا كده طلعنا، والخيط بقى ايه على الجنب شوية اهو. طلعنا السطر اللي بعد كده همشي زي ما بنمشي، الخيط اللي ناحية جوه بيخش فين في الخرزة اللي تحت. تمام اهو بيخش في الخرزة اللي تحت. انا بعيد وازيد ومعلش لو الفيديو طول معاكم، بس علشان تشوفوا احنا بنعمل ايه وتعرفوا تشتغلوا شغل الخرز ازاي. اهو كده دخلتها اهي في الخرزة اللي تحت. تمام اهو. طيب اما تمسكي بقى الخرزة اللي بعديها دي تلاقي الخرزة دي ايه اتمسكت، الخرزة الاولانية اتشدت. هو الشغل كله بيشد بعض. هحط كده خرزتين. تمام، وهروح ايه داخله كده خلاص، واروح ايه عامله الحلقه بتاعتي اهو، واروح ايه مدخله الخيط ده في ده في الحلقه، واروح ايه قافله كده اهو. اتقفلت كده اهي. بصوا دي اتشدت اهي. وهكذا همشي بقى كده السطور دي كلها. هعمل كام؟ احنا كده عملنا 11 واحنا قلنا عايزين نعمل 25 واحدة. هعمل 14 سطر وهرجع لكم تاني عشان نشوف هنكمل الشنطة بتاعتنا ازاي. دلوقتي بقى يا حبايبي انا رجعت لكم بعد لما خلصنا غرز الشنطة اللي هو ايه الظهر والوش وكمان القاعدة بتاعت الشنطة معانا اهو. بصوا زي ما انتوا شايفين كده احنا معانا عملنا كام؟ عملنا 25 طول وعملنا 17 عرض. ال17 العرض دوت اللي احنا عملناه ده اللي هيبقى عرض الشنطة، يعني الشنطة هتبقى ده كده عرضها. تمام. طيب احنا دلوقتي عملنا اهو ده كده ده الوش والظهر والقاعدة 5 غرز. طيب هتقفلهم ازاي بقى علشان يبقوا شنطة وكمان نعمل الكفر القفلة بتاعت الشنطة؟ احنا هنقفل الجناب الاول وبعد كده هنعمل كفر الشنطة. طيب احنا هنعملهم ازاي؟ عندك طريقتين، يا اما تشتغلي في الخرز على طول وتطلعي مره واحده، ودي انا بحس ان هي طريقه صعبه شويه. تمام. انا بفضل ان انا اعمل ايه، ان انا هنعمل زي اللي احنا عملناها دي كده. شايفين زي ما احنا عملنا كده القطعه دي، هنعمل قطعه عرضها 3 غرز بالعرض وطولها هيبقى 9. ليه؟ لان انا عندي طول الشنطه هيبقى 10. خلاص. طيب انا عايزه اقفل كده ال10 دي وال10 دي مع بعض، يبقى انا هعمل ايه؟ هعمل الجزء اللي هو بقى في العرض ده اهو زي ما احنا شايفين كده. العرض ده احنا هنقفله مع بعض، هنعمل 5. ال5 دولت احنا هنقفل غرزه من الجنب ده وغرزه من الجنب ده، فهيبقى فاضل لي كام غرزه؟ 3 في النص عشان يبقوا ال5. طيب هتعمليها ازاي؟ هعمل قطعه قد دي كده بالظبط. هعملها كام هعملها قد ايه؟ 3 غرز بالعرض، 3 عرض يعني بص 1 2 3 3 غرز بالعرض ال3 دول، والطول بتاعهم اقل من ال10 دي بواحد بس. فهيبقى كام؟ هيبقى هننقص من ال10 1 هيبقى 9، يعني هنعمل 3 في 9. هعمل القطعتين ال3 في 9 وهرجع لكم تاني علشان نشوف بقى هنركبهم ازاي في الشنطة، وهتبقى بطريقة سهلة ولذيذة جدا. رجعنا لكم بقى تاني علشان نقفل الشنطة بعد ما قلت لكم احنا هنعمل 3 خرزات 3 تستر كده للجنب، وهنعمل 9 تستر لفوق. ليه؟ لان انا عاملة الشنطة بتاعتي العرض بتاعها 10
وهيبقى التقفيله اللي تحت دي 5. احنا عايزين نقفلها زي الجزء ده كده. بصوا انا قفلت الجزء ده بعيد برضو عن الفيديو، قلت علشان لما اجي اقفل الجزء دوت يبان لكم بقى الشنطه بتتقفل ازاي. طيب احنا هنعمل ايه؟ ادي هنا كده 10 وهنا 10 والقاعده هنا 5. تمام، فهي هتتقفل كده بالظبط. طيب هنركب بقى دي في دي ازاي؟ دي طريقه من طرق تقفيل الشنطه. الشنط عندنا يا جماعه بتتقفل بكذا طريقه، انا اخترت الطريقه دي هعملها معاكم النهارده، وفي الشنطه الجايه ان شاء الله هعمل لكم طريقه جديده ان احنا برضو نقفل بيها الشنطه بتاعتنا. تمام. طيب هنعمل ايه بقى؟ بصوا الموضوع سهل. احنا عملنا دي اهي 3 في كام؟ في 9. 3 خرزات في 9، 3 سطور في 9 سطور. ليه؟ طب انتي بتقولي عندك هنا 5 هيبقى وهنا 10. ما انا وانا بقفل ال5 اللي هنا دولت هزود واحدة من هنا وواحدة من هنا، فهتتقفل لي بالظبط هتبقى ال5 زي ما انا عاملة هنا. بصوا عشان انا عايزاها تبقى ايه، ماسكة نفسها كده. تمام. طبعا هي لما هتتقفل من الناحية التانية هيبان لك ان هي هتبقى ماسكة نفسها كده ازاي. بصوا اهي 1 2 3 4 5. طب انا عملت ال3 اللي في النص وهربط بالخرزة اللي في النص دي. تمام. وبرده في ال10 هتتقفل معاها، بتتقفل من تحت هنا. هنشوف ازاي هنقفلها مع بعض. اول حاجه كده انا بعملها، بمسك اهي القطعه دي والقطعه دي اهي انا حطاها كده، بمسك اهو بجيب الخيط بتاعي اهو، برضو بجيب كده يعني حبه حلوين برضو كده من الخيط. همسك اول خرزايه هنا، هروح مدخله فيها كده اهو، هدخل فيها الخيط وهروح ايه منصصاه. برضو يا جماعة لازم ان احنا ننصص الخيط بتاعنا. تمام اهو، خلاص كده انا نصصته. وبعدين بعد كده اي خيط بقى، انا مش فارقة معايا يمين او شمال. في اول واحدة دي انا مش فارقة معايا يمين او شمال. خلاص هتعملي ايه؟ هروح ماسكة، هبتدي من اول فوق مش هبتدي من تحت، ببتدي من فوق وبقفل هنا. هروح انا اهو واقفه اهو كده، همسك من تحت كده اهي او من فوق. همسك من فوق اهي الخرز عشان تبقى واضحه قدامكم في التصوير، وهدخل فيها ايه الخرز. تمام كده بقى عندي كام؟ او قبل ما هدخل فيها الخرز معلش سوري هدخل هنا اهو، انا خدت اهو الجزء اللي هو ناحيه اليمين اللي هو ناحيه بره، هدخل فيه ايه خرزايه. احنا عايزين نقفل ب4، فدلوقتي الخيط ماشي ما بين خرزتين. هدخل واحده اهي، خلاص دخلتها كده وخليتها بجانب ايه، استنوا معلش ايديا كانت بره الكادر انا ظبطت كده. بصوا احنا دخلنا ده وده خلاص وقفناه. دخلت خرزايه من ناحيه اليمين من ناحيه بره اهي، من ناحيه بره دخلتها اهي، والخيط اللي هو الشمال ده انا سايباه اللي لو داخل في الخرزه دي. فكده انا معايا خرزتين. هبتدي كده هدخل هنا، همسك الشنطه اهو من الطرف ده كده تمام، او من الطرف اللي تحت براحتك اللي انت عايزاه، بس انا هشتغل من اللي فوق علشان تشوفوا. همسك بالطرف ده كده واروح مدخله ايه خرزايه كده، هدخل قصدي سوري الخيط. فبقى عندي كام بقى خيط كده في عندي كام خيط كده؟ بصوا انا بس مش عايزه ايه، عندي كام خيط؟ عندي 3 1 2 3. هدخل واحده بقى الرابعه هنا تمام، وهعمل ايه وهقفل دي كده اول تقفيله معايا، واروح ايه مقفلها. تمام اهو، هشد بقى كده اديني عملت اهو ايه اهو، وقفلت وشديت جامد اهو وقفلت. بصوا اهي اتمسكت في دي وعملت لي غرزه. طيب بعد كده بقى هشتغل خرزتين؟ لا هشتغل خرزه واحده. ازاي يا امنيه؟ هقولك. احنا دلوقتي اهو معانا الخيطين، علشان الزق ده في ده هشتغل بالخيطين مع بعض. هعمل ايه؟ همسك الجزء اللي هو اللي تحت ده او الخيط اللي ناحيه الشمال، هروح مدخلاه في الخرزه اللي تحت اللي هي في القاعده اللي انا عاملاها، اللي هي ايه التقفيله اللي من الجنب اللي انا عاملاها. هدخل ايه في واحده كده اهو، وهشده كويس قوي وهرميه ايه للجنب. تمام. طبعا دي نشدها بس كده
كويس عشان الخيط بتاعنا طلع بس. تمام. هاجي ناحية اليمين هروح مدخلاها في الخرزة اللي هنا دي، اللي الناحية التانية برضو التاني خرزة بقى، تاني خرزة معانا هروح مدخلاها كده اهو كده اهو، وهروح ايه شدة الخيط بتاعي. تمام. وهروح جايبة خرزاية وهعمل ايه، وهروح مقفلاه. معلش بقى لو فيديو النهارده هيطول معاكم، بس الفيديو ده يا جماعه وتكاته مهمه جدا الحقيقه. بقى انا هعمل تقفيل جوانب الشنطه، وهعمل جزء تالت ل هعمل جزء تاني بقى لايه، للقفله بتاعت الشنطه وايدها، علشان الفيديو ما يطولش معاكم. وهروح شده كده، بصوا هشد بقى ايه بالمنظر ده كده، واروح مدخله ايه دي كده. يبقى كده دي تاني خرزه معانا. تاني هنشتغل تاني وهنقول تاني علشان نعرف بنقفل جانب الشنطة ازاي. همسك اهو هنا هدخله في الخرزة اللي بعديها اللي هي رقم كام، رقم 3. تمام اهو دخلت الخيط وهدخل خرزاية. تمام. وهخليها كده، هجيب الخيط اللي من تحت وهدخل فين، في الخرزة التالتة من اللي انا عاملاه اهو. تمام كده بالراحة بس واحنا بندخل. خلاص اهو. وشدي كده الخيط وتأكدي ان مفهوش كلكعة ولا اي حاجة اهو. يبقى احنا كده معانا في طرفين الخيط كام، 3. محتاجين ايه، واحدة اللي انا هي دخلتها اهي، هروح عامله لها الحلقة بتاعتها. تعالي رايحة فين، بتجري لتحت. هروح مدخلاها عامله لها ايه الحلقة بتاعتها اهي، وهشدها كده اهو، هشدها اهو كده. خلاص. وهمسك الخيط اللي الناحية التانية واروح ايه مدخلاه جوه الحلقة، وهروح قافلة وشدة ومدخلة الحلقة اللي انا عملتها جوه الخرز. بصوا ابتدت اهي ايه تمسك بقى. كده عملنا كام بقى خرزة، 1 2 3 4. شايفين 1 2 3 4. يبقى هيبقى ناقص كام، 4. عملنا كده 4 يبقى ناقص 6. هنعمل ال6 علشان نقفل بعد كده. هروح برضو عامل دي معاكم وبعد كده هكمل، وقبل ما اوصل لاخر خرزة هصور معاكم. هنعمل دي تاني. بندخل اهو الخيط اللي ناحية ايدينا الشمال بندخله من تحت. تمام اهو بندخله في خرزة واحدة بس من تحت اهو، نشده ونخليه على جنب عشان ايه ما يعملناش. وبعد كده بمسك اهو الخيط ده كده اهو، وبجيب الخرزة قبل ما بجيب للخرزة سوري، بروح ايه مدخلاه في الخرزاية اللي جوه اهي، واروح شداه، وهروح مدخلة الخرزاية دي كده عشان اقفل الايه الغرزة الرباعية، واروح عاملة الحلقة بتاعتها اهي كده، وهشد الخيط. تمام. وهعمل ايه هدخل الخيط التاني كده في الحلقة، وهشد الايه الغرزة بتاعتي وهروح قافلاها كده. تمام اهو ادي كده اتعملت. طيب هعمل بقى بقية الحلقات دي. انا كده عملت كام، عملت كام يا جماعة من ده، فاضل لي كام واحدة هنا في انا كنت عاملاهم 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. انا عملت يعتبر 4 خرزات عملتهم بايه بالشنطة. هيبقى فاضل لي 5. انا هعمل 4 كمان، وقبل ما هاجي اقفل اخر واحدة دي هرجع لكم عشان نشوف هنركبها ازاي في طرف الشنطة. تمام علشان الفيديو ما يطولش معاكم اكتر من كده. هروح اعملهم وارجع لكم تاني. دلوقتي احنا اهو عملنا لحد هنا وفاضل لنا الغرزة الاخرانية دي. هنعمل ايه، هنعملها برضو زي ما عملنا. هندخل دي هنا كده في الغرزة الاخرانية دي اهي. تمام اهي. بصوا عشان نشوف بعد كده هنعمل ايه، عشان نشوف بقى بعد كده هندخل ازاي. دخلت اهو الخيط وجبت من الناحية التانية اهو، ورحت دخلتها فين في الخرزة دي كده.
تمام. خلاص اهو كده. وبعد كده هيبقوا محتاجين ايه؟ خرزة رابعة. يا جماعة احنا دايما بنعمل 4 خرزات، بنشوف ما بين الخيطين كام خرزة ويبقى ناقص كام خرزة. تمام اهو. بشد الخيط معايا اهو، بروح ايه شداه كده اهو، تروحي ايه شد الخيط كله كده كويس. الخيط لف معايا. بصوا مادام الخيط لف معاكي كده فكيها كده شويه واعدلي الخيط، اعدليه اهو. بصوا اهو، هتلاقيه هو بس ايه لف كده وبعد كده ايه خلاص عمل لا برضو. فخلاص هنفكها دي كده ونفك دي كده اهو. هناخد اهو الخرزه. بصوا انا ما بشيلش يا جماعه الحاجات دي في المونتاج لانها ممكن تقابلنا كلنا. هروح مدخلاها كده واروح ايه عامله الخيط كده اهو. تمام. وهروح شداه عامله الحلقه بتاعتي. نعدل بقى ايه الخيط اهو، عدلته اهو. بصوا عدلته اهو ما يلفش. اروح عاملاها كده اهي واروح شد بس اهو اتشد. شوفي يعني انت خرزه معاكي مثلا ما اتظبطتش عادي، هروح مظبطاها وعاملاها. طيب هنا بقى هعمل ايه؟ هخش هنا في الخرزه اللي هي ايه دي كده، انا عايزه اعمل لها خرزه زياده. طب انت هتعملي ايه دلوقتي؟ انت عايزه بقى تقفلي دي، فهتبقي هنا محتاجه خرزه كمان زياده عشان نقفل. طيب هروح هنا بقى الخيط ده دي زي ما هي كده، همسك اللي هو الخيط اللي ناحيه اليمين ده كده، وهروح مدخلاه فين؟ في خرزتين. خرزه اهي الاولانيه. تمام. دلوقتي بقى بصوا زي ما احنا شفنا كده، احنا زي ما قلت لكم احنا كانت محطوطه هنا، هحط في الخرزه دي وهحط في خرزه تانية جنبها علشان اقفل الجزء اللي تحت اهو كده. خرزتين جنب بعض اهم. بقى كده برضو في كام؟ 3، يبقى ناقصها 1. انت حرة بقى، عايزة تحطيها فوق هنا تمام، عايزة تحطيها تحت هنا تمام، زي ما انت عايزة. اهم حاجة ان هي تتقفل. انا برضو هحطها فوق برضو. تمام اهي. وهقفل بالخيط اللي تحت اهو. هعمل كده نظبط الخيط بتاعنا اهو. بصوا اهو كده مظبطينه. هجيب بقى الخيط ده اروح مدخلها من تحت كده معديه جوه الحلقه، وهروح ايه قافله كده. بصوا اهي القفله بتاعتي اهي. تمام. طيب بعدين هتعملي ايه؟ هعمل برضو نفس الموضوع. انا عايزاها اهي تقفل كده، فهعمل ايه بقى؟ بصوا انا اهي جوه الخرزه، هروح مدخلاها جوه هي كده اهي. الخيط بتاعي ماشي فين؟ هنا وهنا. هدخل بقى الخيط ده برضو. بصوا اتفك مني اهو. هنشده كده كويس. هروح مدخله اللي تحت ده تحت في الخرزه بقى ايه اللي في الجنب دي اهي. بصوا اللي في الجنب دي هروح مدخلاه هنا اهو. خلي بالنا طبعا عشان الخيط طويل، فعشان كده ايه بيغلبنا شويه. دي اهي كده بس هنشدها كويس عشان تبقى مقفوله كويس معانا اهي. طيب وبعدين هجيب دي بقى، دي داخله كده جوه ايه الخرزه دي، والخرزه دي هدخلها جوه التالتة هنا معاها. هيبقوا كام؟ 3 خرزات اهي. هدخلها هنا وهشدها. وهعمل ايه؟ هدخل خرزه
تمام. وهروح مدخلاها كده، وبرضو هلف واروح مدخله دي كده اهي، وهروح شداها، شدت كده كويس اهو. بصوا اهو، شايفين اهي. طيب هعمل هكمل بقى، انا بكمل نفس التكمله. هدخل هنا دي هنا في خرزه، هروح مدخلاها اللي هنا اهي في خرزه تانية. تمام اهو. انا طبعا مطوله الخيط علشان ما اضطرش ان انا وانا بقفل الشنطه من الجناب ان انا اعمل خيط زياده. يعني يعني ان انا اوصل خيط بخيط، انا مش عايزه كده. اهو اهي، انا فكيت الخيط علشان عمل لي عقده. تمام، عمل عقده. فلا انا اهو همسك اهو كده الخيط اهو هنا. خلاص همسك الخيط كده اهو، وهعمل هروح هفرده كده لتحت، واروح مدخلاه هنا في الخرزه دي اللي هي تاني خرزه بقى انا عاملاها من الشغل بتاعي. تمام اهي كده. تمام، وهروح شده الخيط كده وسايباه على جنب. همسك بقى دي وهروح مدخله الخيط هنا، هيبقى كده في الخرزه اللي هي هنا دي زي ما احنا شايفين. تمام اهو. بقى كده معايا كام خرزه؟ 1 2 3. يبقى محتاجين كام؟ محتاجين خرزه واحده. يبقى اهو خرزه اهي. خلاص كده، واعملها كده. تمام، وهشد الخرز بتاعي واروح شده. خلاص، وهروح قافله ومدخله العقده جوه الخرزه. طيب كده انت فاضلك فاضلك الخرزه دي. احنا عملنا اهو، عملنا كده كام خرزه؟ 1 2 3. فاضلنا 4 و5 علشان نقفل كويس مظبوط. تمام اهو، انا عماله اظبط الخرز بتاعي اهي. هعمل برضو نفس الموضوع، هدخل دي هنا كده. خلاص اهي كده. تمام، واروح هنا بقى هنشوف كده الخرز اللي في الجنب ده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ودي كده هتبقى 10. احنا هنا عملنا 2. هدخل في اللي بعدها كمان عشان عايزه اعمل غرزه هنا، ومش هدخل دي هنا دلوقتي. ليه؟ علشان يقفلوا مع بعض. هاجي كده في الاخر واروح مدخلاها في اللي بعدها برضو. يعني احنا دخلنا اهو كده هنا، دي دخلتها في دي، هدخلها في اللي بعديها على طول. زي ما عملنا اول غرزه قفلت في الجنب، عملناها بنفس الطريقه، دخلناها في غرزتين جنب بعض اهو، وشدينا كده الخيط. بقى كده الخيط بتاعي في كام غرزه؟ في 3، في 3 خرزات سوري. هعمل الغرزه بتاعتي اهو. نخلي بالنا يا جماعه من الشغل سهل جدا بتاع الشنط، بس عايزه تركيز للمبتدئين، عايزه تركيز. وبرده هعمل لك جوانب الشنطه دي في فيديو تاني لوحده علشان خاطر تعرفي احنا بنقفل ازاي. اهو هعدل كده وهشد بقى الشنطه بتاعتي اهي كده. بصوا اهو. طيب وبعدين بعد كده هشتغل بقى عادي جدا اهو. بس دي الخرزه بس دي نعدلها اهي. بعد كده هعمل هعمل في واحده وواحده. احنا كده اهو قفلنا. هاجي هنا في دي اهي، هروح مدخله هنا في الخرزه دي بقى، اروح مدخله فيها كده عشان تظبط معايا الشغل اهو.
وهروح مدخلة في اللي بعدها هنا. تمام اهو، شايفين اهو كده كام اهو، كده كام خرزة؟ كده 3 خرزات، يبقى محتاجة خرزة. انا هحطها بقى ايه في اللي بره كده عشان تظبط معايا الشغل، او هحطها في اللي جوه؟ لا، هحطها في اللي بره عشان تظبط معايا الشغل. تمام، تعمل لي ايه البتاع الزياده ما دام انا لفيت ايه شغلي عشان ايديا تبقى ايه مظبوطه اهو كده. واروح مدخله ده بقى هنا اهو. بصوا الشنطه بقى هتظبط، بصوا اهي اهو اهي. بصوا الشنطه ايه، معلش بس اهي بدخلها كده اهي. بصوا في الجنب ده عامله ازاي، في الجنب ده حاسه ان في غرزه جوه كده. طب انا هفك الحته دي برضو. بصوا في الجنب ده حاسه ان هي ايه عامله ايه داخله لجوه كده مش مظبوطه، فهفك الحته دي معاكم خلاص عشان لو قابلك برضو المشكله دي. اكيد انا مركزتش في غرزه من الغرز، فهفكها كده اهي خلاص. نرجع الخرزه دي التاني كده مكانها، وهنفك كده ايه الحته دي كده، هنفكها برضو كده خلاص بس كده. وهنشوف بقى ايه الغلطة فين، الغلطة بتاعتنا عملناها فين اهو. احنا كده انا عرفت بقى الغلطة فين. احنا لما عملنا دي كده دخلنا دي في دي على طول، وبصوا في لسه خرزة هنا وكان في 3 هنا. تمام، فلا انا هعمل ايه بقى هنا دي، انا هطلعها برضو منها كده اهي اهي. بقى كده الشغل بتاعي ايه، خرزتين اهم. هدخل هنا بقى في الخرزة دي، مش هدخل في الخرزة دي، هدخل في الخرزة الناقصة، علشان كده هي دخلت لي لجوه في اللي ناحية بره. يعني اول ما نوصل لكده نقلب الشغل بتاعنا، نروح داخلين هنا. هخش بقى في الخرزة دي كده، انا دخلت اهي فيها. تمام، فبقيت كده داخلة ايه هنا 1 وهنا 2، هيبقى ناقص ان انا هحط 1. الواحدة هحطها فين، هحطها من ناحية بره عشان تظبط لي الشغل، وهنشوف كده ظبطت معانا ولا ايه. تمام. طبعا عشان انا بصور وبصور بسرعه، وعايزه ان انا ما اطولش قوي في الفيديو عشان تستفيدوا، فعادي وانا وريتكم اهو. احنا ممكن نغلط عادي، بس بنعرف بقى ايه الغلطه بتاعتنا فين اهي. بصوا اهي كده اتظبطت بقى، كده اتظبطت اهي كده الغرزه ايه اتظبطت. طيب يبقى هنعمل ايه بعد كده، هنشوف بقى فاضل كام غرزه. خلاص فاضل كام غرزة. تمام، علشان نعرف نظبط الشغل بتاعنا. فاضل كده ايه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 هنا، واحنا كده عملنا ال5. وهنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. طيب احنا عايزين 10، يعني عايزين هنا ايه في غرزة زيادة هنا نعملها. هنعملها ازاي، هنشوف بقى هنعملها ازاي. احنا خلاص دخلنا دي كده، هنروح مدخلين الخيط اللي هو ناحية اليمين ده، هنروح مدخلينه في خرزتين. هندخله فين، في خرزتين، في الخرزة دي اللي معانا هنا اهي. تمام، والخرزة اللي بعدها، الاتنين مع بعض اهي، دي ودي اهي، عملناها كده. تمام، وبعد كده هيبقى ايه، عايزه اقفل بقى هنا بخرزه، هروح حطاها هنا الخرزه اهي كده في الخيط بقى اللي ايه اللي ناحيه اللي هو اللي المفروض اللي هو ناحيه الشمال بقى، واروح ايه قافلاها كده. تمام، واروح ايه شاده الخيط كده معايا اهو، وهروح هقفلها كده
تمام كده اتظبطت اهي القاعده بتاعتنا اهي. طب بعدين خلاص بقى كده بصوا اهو هنبتدي نمشي ايه كده 1 2 3 4 5 6 7 8 خلاص 9. هنبتدي بقى ادخل من هنا ومن هنا واحط خرزايه، بس الخرزايه المره دي هحطها ناحيه بره. خلاص اهي هحط هنا بقى اهي كده. شفتوا بقى عرفتوا احنا ظبطنا الشغل وظبطنا قاعده الشنطه ازاي بالاسلوب اللي انا قلته لك ده. هنحط بقى هنا كده اهو. معلش انا تاني عشان ده كانت بره الكادر. بصوا احنا خلاص ظبطنا اهي القاعده، بصوا زي ما قلت لكم اتظبطت اهي وخلاص. طيب هعمل ايه؟ فاضل كام بقى خرزه؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 كده ايه ال9 بتوعي في الجهتين. هخش بقى في الخرزه دي وفي الخرزه دي زي ما بنعمل بالظبط ان احنا ايه بنعمل الاتنين، يعني بنوصل بقى الجنبين ببعض. الموضوع يا جماعه سهل جدا اهو كده. خلاص وهجيب الخرزايه من اي جنب بقى انت ترتاحي له تحطي الخرزايه. انا هحطها من ناحيه بره تمام، من ناحيه اللي انا بركب منه اللي هو الصغير ده عشان تعمل لي الخرزه الناقصه اهو كده. وهتشدي لي كده اهي. بصوا اهي هنعمل تاني اهو تمام. هندخلها هنا اهو، الخيط ده دخل في الخرزه دي، والخيط اللي فوق هيدخل في الخرزه دي اهي اللي هنا دي كده، هيدخل كده تمام اهو. وهنجيب الخيط بقى اللي ناحيه تحت ده وهحط فيه خرزه وهنقفلها تمام اهو. هنقفلها زي ما احنا متعودين اهو كده وهقفل كده. هشد بقى الخيطين كويس واروح مدخله دي هنا تمام. هكمل بقى دولت، وقبل ما اوصل للاخرانيه هرجع لكم تاني اصورها معاكم. معانا اهوت الشنطه. بصوا انا فاضل لي خلاص اخر غرزه علشان اوقف الشنطه بقى. فهي الاتنين اهم يعني في خرزه واحده. هنعمل هنعمل زي ما بنعمل، هندخل هنا في الاخر في الغرزه دي اهي تمام اهي كده تمام. وهروح جايه في الجنب كده اهو برضو، واروح مدخلاها في الغرزه في الخرزه التانية. وبعد كده هجيب الجزء ده وهروح جايبه الخرزه بتاعتي واروح حطاها وعامله الحلقه تمام، واروح قافلاها اهي. قفلتها كده زي ما احنا شايفين. بصوا الشنطه بتاعتي اهي اتقفلت من الجنبين تمام، من الجنبين ومن الظهر وكل حاجه ومن تحت. بصوا اهي زي ما احنا شايفين اهو كده. هنربط بقى الخيط بتاعنا. خلاص احنا كده خلصنا الجزء ده. احنا عايزين بعد كده نبقى نلم بقى الشنطه ونعمل لها الايد الكراس اللي منها فيها، وهنعمل القفله دي. هتبقى ان شاء الله باذن الله الفيديو اللي جاي، عشان الفيديو بتاعنا ده ما يطولش معاكم اكتر من كده. هيبقى الجزء الثالث ان شاء الله. انتظروا ان احنا هنعمل لها القفله بتاعتها ونركب المغناطيس وهنعمل الايد. الايد سهله جدا. الايد احنا هنعمل ايد رباعيه بس هنعملها 2 علشان تبقى تقيله كده وتنزل. هتبقى الشنطه دي كراس، مش ولا هنعمل لها الايد الصغيره ولا حاجه. الشنطه التانية اللي هنعمل لها الايد الصغيره تمام. يا رب يكون فيديو النهارده يكون عجبكم واستفدتوا منه وعرفتوا ازاي ان احنا بنعمل الشنطه ازاي، وايه الحاجات المستخدمه، وايه النقط اللي احنا لازم نخلي بالنا منها. خلاص انتظرونا بقى الفيديو الجاي ان شاء الله علشان نكمل الشنطه دي مع بعض ونقفلها مع بعض. كانت معاكم أمنية يحيى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.